مشاهدينا الافاضل، طبتم وطابت اوقاتكم. بنشره اخبار الفضاء الاريتريه لهذه الفتره يصحبكم فيها محمود عبد الله بكفاح، والتي نستهلها باهم وابرز العناوين. وفد اريتريا على المستوى يسلم رساله من فخامه الرئيس ياسر أفورقي الى رئيس المجلس السيادي السوداني لاختتام المهرجان الوطني لعام 2019. قرص أكثر من 83 ألف شتلى في الجنوب. رئيس وزراء السودان الجديد يتعهد بتحقيق السلام وحل الأزمة الاقتصادية. إنجاز نيجيريا يقرب أفريقيا من إعلان القضاء على شلل الأطفال. إيران تعرض منظومة صاروخية محلية الصنع. مرحبا بكم من العناوين إلى التفاصيل. سلم وفد إريتريا عالي المستوى المكون من معالي وزير الشؤون الخارجية السيد عثمان صالح ومستشار فخامة الرئيس ياسر أفورقي السيد يماني جبر أبا يوم 22 من أغسطس رسالة من فخامة الرئيس ياسر أفورقي إلى رئيس المجلس السيادي السوداني الفريق ركن عبد الفتاح البرهان. وهنأ فخامة الرئيس ياسر أفورقي في رسالته الشعب السوداني بتحقيق الانتصار التاريخي، معبرا عن أمنيته الكبيرة في أن يسهم ذلك الانتصار بشكل إيجابي في تعزيز وتطوير العلاقة الثنائية والتعاون الإقليمي. وأوضح رئيس المجلس السيادي السوداني الفريق عبد الفتاح البرهان في اللقاء الذي جرى بالقصر الحكومي في العاصمة السودانية الخرطوم بأن تمتين العلاقة مع إريتريا يمثل حجر الزاوية لسياسة بلاده الخارجية، مشيرا إلى أن بلاده ستعمل بالتنسيق مع إريتريا لتعزيز العلاقات الإقليمية. في غضون ذلك التقى وفد إريتريا عالي المستوى برئيس وزراء الحكومة الانتقالية السودانية الدكتور عبد الله حمدوك، وأكد سيادته جاهزية الجانبان للاستفادة الجادة من الفرص الواسعة التي أتاحتها آفاق التغيير الإيجابي الذي يشهده السودان في الوقت الحالي، وتعزيز المصالح المشتركة في كافة المجالات وتسخيرها من أجل التعاون المشترك وتعزيز العلاقات الثنائية. وذكر رئيس الوزراء الدكتور عبد الله حمدوك بأن تأكيد السلام يتأتى بحل الخلافات والصراعات، مناشدا دعم إريتريا وكافة دول الجوار للسودان من أجل الوصول إلى بر الأمان. الجدير بالذكر بأن وفد إريتريا على المستوى المكون من معالي وزير الشؤون الخارجية السيد عثمان صالح ومستشار فخامة الرئيس ياسر أفورقي السيد يماني جبر أب سلم في 21 من أغسطس الجاري رسالة من فخامة الرئيس ياسر أفورقي إلى رئيس جمهورية جنوب السودان سلفا كير ميارديت. اختتم مساء اليوم مهرجان إريتريا لعام 2019 والذي جرت فعالياته في الفترة ما بين 16 و22 من أغسطس تحت شعار ثقافة الثبات على الثمود بمراسم ختامية رائعة، حيث شاركت أقاليم البلاد الست في غضون 7 أيام ضمن فعاليات المهرجان الوطني لعام 2019 بالعديد من المحتويات والأنشطة في أجنحة معرض الأقاليم والقرى التراثية والآلات الموسيقية التراثية بالغة الأهمية والمنشآت السكنية والحياة المعيشية للقوميات والمنافسات الفنية والابتكارات ومعرض الرسم والنحت وبرامج التراث الشفاهي ومعارض منتجات المؤسسات الوطنية وركن الأطفال الذي اشتمل على البرامج التعليمية والترفيهية ومعرض الكتب والمبيعات وغيرها من البرامج الشيقة. وقدمت في مراسم الاختتام أوراق تقييمية للمحتويات والبرامج المقدمة في كافة الأجنحة، كما قدم توضيحا مفصلا حول التحسينات التي يمكن إجراؤها في العام القادم. وحاز الإقليم الأوسط في مراسم توزيع الجوائز على المركز الأول في مجال الرقصات والموسيقى الشعبية والبيت التقليدي والحياة المعيشية، والإقليم الجنوبي في جناح معرض الأقاليم وأدوات الموسيقى التراثية، وأقليم عنسبة بالتراث الشفاهي، فيما وزعت الجوائز التشجيعية والشهادات التقديرية للفائزين في كافة المجالات والأنشطة. في إطار أنشطة التشجير الفعالة والجهود الحثيثة إعادة القطاع النباتي إلى سابق عهده، أشار فرع سلطة الغابات والحياة البرية في الإقليم الجنوبي إلى غرس 832 ألف شتلة في الإقليم هذا العام. وأوضح خبير التشجير في الفرع الشاب عقمة ميكائيل سلمون بأن 432,439 شتلة غرست عبر الأفراد، بينما غرست 236,800 شتلة عبر الجهود الأهلية، و79,572 عبر الحملة الطلابية التنموية، و25,900 عبر أعضاء قوات الدفاع، و25,780 شتلة عبر المؤسسات الحكومية وغير الحكومية. كما تم قرص
22783 شتلة في المدارس و8985 شتلة في دور العبادة، مشيرا إلى أن الشتول المغروسة عبر الأفراد تجد رعاية ومتابعة جيدة مما يجعلها تنمو بصورة جيدة. وأشار الخبير إلى وضع برنامج لإنتاج أكثر من 2 مليون شتلة في 9 مراكز للشتول بالإقليم، إلا أنه تم إنجاز 51% فقط من ذلك البرنامج، وكانت نسبة 70% من تلك الشتول من أشجار البان، و14% من شتول الأشجار الأصلية، والنسبة المتبقية من الأشجار غير الأصلية. وفي الختام أشاد الشاب عقبة ميكائيل بالمبادرات التي ظل يتخذها السكان لغرس الشتول، داعيا المجتمع للإسهام بفعالية في حراسة ورعاية الشتول المغروسة. وأفاد مراسل إيرينا نقلا عن سلطة الغابات والحياة البرية بأن المراكز أنتجت هذا العام 25 نوعا من شتول الأشجار الأصلية مثل أشجار الزيتون وغيرها. تقوم وزارة الزراعة وشركاء التنمية بتشييد السد في ضاحية كركاشة بمديرية بارنتو لتأمين مياه الشرب في مناطق كركاشة وتايكانابا وأقومو، حيث اختتمت 85% من عملية التشييد. وأوضح مسؤول السدود وقنوات السيولة التحويلية في المديرية المهندس جورجا وردي أن السد المشيد في مساحة منحدرة بطول 11 كيلومترا يسع لأكثر من 84 ألف متر مكعب من المياه، ويستطيع تنمية 25 هكتارا من الأراضي. وأشاد بالمساهمة الفاعلة لسكان تلك المناطق في تشييد السد ابتداء من شهر أبريل الماضي، فيما أكد السكان من جانبهم جاهزيتهم التامة للقيام بكل ما يطلب منهم لإنجاح المبادرة المتخذة لحل مشكلة المياه. وباكتمال تشييده سيقدم السد الجاري تشييده على بعد 25 كيلومترا من مدينة بارنتو خدمات المياه لحوالي 400 أسرة. في غضون ذلك تشهد منطقتي حوسيت وعندل في مديرية قندع بإقليم شمال البحر الأحمر بناء مدرستين ابتدائيتين بكلفة 4 ملايين نقفة، وقد اختتمت 85% من أعمال البناء. وأشار مسؤول التنمية المعمارية في المديرية المهندس محاري تسولوتو إلى أن المدرستين تحتوي كل واحدة منها على 4 فصول دراسية ومكتبين ومخزن ودورة مياه، وسوف تبدأ في العام الدراسي 2019-2020 تقديم الخدمات التعليمية للسكان. وأوضح بأن بناء تلك المدرستين سيسهم كثيرا في متابعة الطلاب لدراستهم في مباني عصرية بدلا من تلقي الدراسة في الخيام التقليدية وهم يتعرضون للشمس والرياح. واستكملت منافسات بطولة شرق ووسط أفريقيا في كرة القدم للأشبال لما دون 15 عاما في يومها السابع بإقامة مواجهتين ضمن المجموعة الثانية. للمزيد من التفاصيل حول هذا الموضوع إليكم التقرير التالي للزميل عبد الله محمد علي. احتضن استاد أسمر الدولي عصر الخميس مواجهتين ضمن بطولة شرق ووسط أفريقيا لكرة القدم للأشبال لما دون 15 عاما في 7 أيامها. وكانت أهم مباريات هذا اليوم المواجهة التي جمعت بين منتخبي كينيا وإريتريا في سعيهما للتواجد بالمربع الذهبي للبطولة. الفوز فقط ولا شيء غيره كان الشعار الوحيد الذي رفعه منتخبنا الوطني المتفوق في المواجهة السابقة على نظيره السوداني بسداسية بيضاء، في مقابل المنتخب الكيني الذي كان التعادل يخدمه للعبور إلى الدور المقبل. بين هذا وذاك انطلقت المواجهة بأفضلية تامة لمنتخبنا الوطني الذي سيطر على منطقة العمليات وقدم مستوى كبير في منتصف الملعب وخط الدفاع. لكن وبينما كانت المواجهة تسير على وقع التعادل السلبي، باقة لاعب المنتخب الكيني عمر ياسين دفاعات منتخبنا وقدم تمريرة بينية لزميله كيفن وانغاي الذي لم يتوانى في إيداعها الشباك معلنا افتتاح النتيجة. وحاول منتخبنا الوطني العودة مجددا إلى أجواء المواجهة من خلال الاعتماد على مفاتيح اللعب تمسجن تسفاي وليماك برهي، لكنه لم يوفق في ظل رقابة اللصيقة من دفاع منتخب كينيا على رأس حربة منتخبنا أحمد عواد الذي ظل خارج الخدمة في الشوط الأول الذي انتهى لمصلحة كينيا بهدف نظيف. في الحصة الثانية استكمل منتخبنا الوطني محاولاته للعودة للنتيجة، خصوصا بعد الزج بصانع على الألعاب ناتان برهاني، وتكللت جهوده بتسجيل المهاجم أحمد عواد هدف التعديل وسط فرحة كبيرة من الجمهور الغفير الذي حضر المواجهة. لكن فيما كانت المواجهة تسير إلى خواتيمها ومن هجمة مرتدة اقتنص المنتخب الكيني هدف الفوز سجله البديل ماورو إبراهيم موني لتنتهي المواجهة بهدفين مقابل هدف لمصلحة كينيا التي ارتقت بنقاطها إلى 10، فيما توقف أعداد منتخبنا الوطني في النقاط الثلاث. وفي المواجهة الأولى لهذا اليوم تفوق منتخب الصومال على نظيره منتخب السودان بهدفين نظيفين سجلهما كل من مهاد عبد القادر وعبد الله عمر سالات.
ونوافيكم بالأخبار العالمية، بقوا معنا. مرحبا بكم. على الصعيد العالمي، أدى الخبير الاقتصادي السوداني عبد الله حمدوك اليمين رئيسا للحكومة الانتقالية في السودان، وتعهد بجعل تحقيق السلام وحل الأزمة الاقتصادية التي تعاني منها البلاد أولوية المرحلة الانتقالية. وقال حمدوك في مؤتمر صحفي في العاصمة الخرطوم بعد أدائه اليمين أن شعار الثورة الأثير حرية سلام عدالة سيشكل برنامج المرحلة الانتقالية. وجاء تعيين حمدوك بعد أن أدى الفريق أول عبد الفتاح البرهان اليمين رئيسا لمجلس السيادة الجديد الذي سيدير المرحلة الانتقالية ل3 سنوات لحين إجراء انتخابات. وأطاح البرهان وقاد عسكريون آخرون بالرئيس عمر البشير في أبريل استجابة لاحتياجات استمرت شهورا أطلقت شرارتها الصعوبات الاقتصادية والحكم الشمولي. واكتمل تشكيل مجلس السيادة المؤلف من 11 عضوا والذي سيدير البلاد لفترة انتقالية ويحل محل المجلس العسكري، حيث يتألف مجلس السيادة من 6 مدنيين و5 شخصيات عسكرية. احتفت نيجيريا يوم الأربعاء بمرور 3 سنوات خالية من وباء شلل الأطفال المتوطن. وقال مسؤولون أن التقدم الذي حققته الدولة في مكافحة المرض قد يؤدي إلى إعلان خلو قارة إفريقيا بأسرها منه في مطلع العام المقبل. وقال مسؤولون أن الإنجاز المتمثل في مرور 3 سنوات خالية من المرض يطلق عملية في أنحاء القارة للتأكد من قضاء جميع الدول 47 التابعة للمنظمة الإفريقية بمنظمة الصحة العالمية على الفيروس. كانت آخر حالة إصابة بشلل الأطفال قد سجلت في ولاية بورنو النيجيرية في أغسطس عام 2016. وقال كليمنت بيتر ممثل منظمة الصحة العالمية في نيجيريا أن الشهور ال6 المقبلة هي الأكثر أهمية فيما يتعلق بإعلان إفريقيا خالية من شلل الأطفال. ولا يزال شلل الأطفال متوطنا في أفغانستان وباكستان، لكن عدد الإصابات يتضاءل في أنحاء العالم فيما يرجع إلى حد بعيد لحملات التطعيم المحلية والإقليمية المكثفة للرضع والأطفال. كشفت إيران عما وصفته بمنظومة دفاع مصنعة محليا من صواريخ سطح جو طويلة المدى، وذلك في وقت يتصاعد فيه التوتر مع الولايات المتحدة الأمريكية. وأسقطت إيران طائرة استطلاع أمريكية مسيرة في الخليج بصاروخ سطح جو في يونيو، وتقول أن الطائرة كانت فوق أراضيها، لكن الولايات المتحدة تقول أنها كانت في المجال الجوي الدولي. وعرض التلفزيون الإيراني لقطات للرئيس حسن روحاني ويحضر مراسم الكشف عن منظومة باور 373 المتنقلة التي وصفتها وسائل الإعلام الإيرانية بأنها منافس للنظام الصاروخي الروسي. ويأتي الكشف على المنظومة في اليوم الوطني للصناعة الدفاعية الإيرانية، حيث طورت طهران صناعاتها الدفاعية الكبيرة في مواجهة العقوبات الدولية التي تحظر عليها استيراد الكثير من الأسلحة. أطلقت روسيا صاروخا يحمل على متنه أول روبوت بملامح بشرية من صنعها سينزل في محطة الفضاء الدولية خلال فترة تجريبية تمهيدا لاستخدام هذه الأجهزة في استكشاف الفضاء البعيد. وأغلى الروبوت فيودور على متن صاروخ سيوزر أطلق من قاعدة الفضاء الروسية في بايكونور بكازاخستان. ومن المفترض أن يصل فيودور السبت إلى محطة الفضاء الدولية، حيث سيبقى 10 أيام حتى 7 سبتمبر. ويبلغ طول هذا الروبوت الفضي الذي يكتسي ملامح بشرية 1.8 متر ويزن حوالي 160 كيلوغراما. وله حساب في كل من انستغرام وتويتر يستعرض فيه أنشطته اليومية. وسينفذ الروبوت عدة مهام في محطة الفضاء الدولية تحت إشراف الرائد الروسي ألكسندر سكورتوف الذي انضم إلى طاقم المحطة الشهر الماضي بحسب ما أفادت به وكالة الأنباء ريا نوفوتسي. مشاهدينا الفاضل، بهذا نكون قد وصلنا بكم إلى نهاية النشرة. شكرا على حسن المتابعة، دمتم بألف خير.